رحيم. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى الإمام القاسم عليه السلام. سأل من الله عز وجل أن يمن علينا وعليكم بالتوفيق الدائم إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. عندك مشاركة سيد؟ مشاركة طلب من بعض الأخوة طبعا. أنا قبل لا أوقف قالوا من اللي رايدين نقراها، وإن شاء الله كلكم حافظين القصيدة وسامعيها، وأنتم اليوم إن شاء الله يم القاسم مرفعين يدك لفوق فدوى أروح لك، واريدك ترد وياي كرامة لأبو فاضل العباس وكرامة للإمام القاسم، وصوتكم إن شاء الله وياي. يا روحي نحبهم عنش بيدي باشر، يا روحي الغرب يمشون بي باكر ما كراي